السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. كنتمنى يلقاكم هاد la vidéo في صحة جيده، وكنتمنى يكون ضيف خفيف على قلوبكم. اليوم درت الخبز ديال الدار اليومي، اقتصادي، وبالدقيق ديال الحمراء، الدقيق ديال الحمراء والدقيق الابيض. كيجي زوين، اقتصادي وصحي ويومي. درتهم كبارين. تبعوا معايا la vidéo حتى الاخر. بسم الله على بركة الله. اليوم ان شاء الله غادي ندير خبز عائلي اقتصادي. حاجتي هنايا في هذا العجين هذا، عندي هنايا الدقيق الابيض، دقيق force الابيض عادي، الدقيق العادي. وعندي هنايا الحمراء الرقيقة اللي غادي نغربلها وغادي تعطيني رقيق منها على هذا الشكل. وهذه غادي نقرص بها، غادي نغربلها وغادي نقرص بها. غادي نخلطوها. درت هنايا حفيره، غادي نجيب معلقه ديال الخميره الفوريه، هاد المعلقة ولا جوج على حسب كمية الدقيق اللي عندكم. غادي نزيد عليهم معلقه ديال الزيت، زيت المائده، واحد المعلقة ونص ولا جوج. صافي، بسم الله. غادي نجمع العجين ديالي. الملحة دائما تنخليوها هي التالية باش كتجمع لنا العجين ديالنا. الملحة على حسب الذوق. هنا عندي دافئ، غادي نبقى ندلك فيه تندخل ديك الملحة كاملة. نغطيه بلاستيكه وغادي نخليه يرتاح شي شوية، واحد 15 دقيقة تقريبا. من بعد ما ارتاحت ليا العجين غادي نزيدها واحد الرشه ديال الماء، نزيدها واحد الرشه ديال الماء ونعطيها واحد الدليكه. ملي كترتاح كتعطينا الطوع، كنشكلوها كيف ما بغينا. عندي هنايا الحمراء اللي غادي نقرص بها. عندي هنا الحمراء، غادي نزيد السميده، كيعجبني نزيد معاها السميده نقرص بها. غادي نخلطهم على هذا الشكل. واللي بغى يقرص غير بالحمراء بوحديتها يقرصها، ماشي مشكل، حتى هو كيجي خبز زوين به. وعندي هنايا واحد الاناء عندي فيه الماء، فيه غادي نغطس الخبزات ديالي. كيف كتشوفوا راه عندي قصعه كبيرة، غادي ندير الخبز كبير بلدي ديال الدار، ما غنديروش صغير. وغادي نبدا نستعن بالماء اللي عندي هنايا، غادي نفزك يدي بالماء وغادي نبدا كنقطع خبيزات، كنقطع خبيزات على هذا الشكل ونغطسهم في الماء، نغطسهم في الماء وعاد ديك الساعة نغطسهم هنايا. غادي نديرهم نشكلهم كريصات خبيزات. خبز الدار اقتصادي بالدقيق حتى هو اقتصادي. نعاود وحده اخرى، تسدي بالماء. صافي، وغادي نستمر. دابا غادي نبدا نقرص. جاوني 5 ديال الخبزات، خمسة ديال الخبزات كبارات. غادي نبدا بالاولى اللي بديت، هي الاولى غادي نبدا بها. غنبدا بالاولى، نبدا نكرصها، هي الاولى. راها خامر، غنزيدو غير شي شوية يخمر وصافي. صافي هاد الحمرة هادي راها رخيصة في السوق، متواجدة في الاسواق كاملين، وعند مالين الرحى وعند مالين الحوانت، رخيصة بثمن رخيص وزوينه، صحية واقتصادية في نفس الوقت. غادي نستمر تنكمل العجين اللي عندي. ساليت الكمية اللي عندي بالتكراس كاملة. هو راه العجين راه خامر شي شوية، غادي نخليه غير شي شوية يطلع فيه الخميره شي شوية، غادي نغطيه بواحد المنديل. صافي الجو راه دافئ، الجو ما راهش بارد، وغادي نخليه يخمر. العجين ديالي ها هو اختمر. الفران راني شعلاه من قبل، فرن غازي. غادي نخبزو، وكل سيده هي اللي كتحكم في الفرن ديالها. ديالي ها هو في الفران كيطيب. ضروري خصني نتقبوه من لهنايا، نتقبوه ملي كيكون الخبز كبير ضروري نتقبوه. الخبز ديالي ها هو تحمر ليا من التحت هكذا. غادي نهبطو لتحت يتحمر ليا من الفوق. الخبز ديالي ها هو تحمر ليا من الوجه على هذا الشكل. صافي غادي نحيدو دابا. الخبز ديالي ها هو وجد، كيجي غزال، كيجي مفشفش، كيجي رطب. نتوما غادي نحل وحيده. نتوما كيجي زوين، صحي، خبز ديال الدار صحي يومي. كنتمنى يعجبكم الخبز ديالي. وتشاركوا معايا، ونهاركم مبروك.